We are deeply honored to have Amina Kulani, the co-founder of the Families for Freedom and the director of the Syrian British Council, join us. Amina is a former detainee and survivor of torture. She is a tireless advocate for the Syrian people, and in 2020 was awarded the International Woman of Courage Award by the US Department of State. Amina, thank you for sharing with us your experience and for joining us today. I wanted to start just by asking you if you could share with us a little bit about what happened to you and to your brothers. عندما انطلقت الثورة السورية بال2011 بآذار الحراك الشعبي في سوريا المطالب بالحرية والكرامة، كنت مع مجموعة من النساء والشباب في داريا، ومنهم إخوتي شاركنا بالحراك السلمي بالمظاهرات. هاي المشاركة أدت لاعتقال إخوتي في البداية الاثنين، مجد وكان من قادة الحراك السلمي، وبعدين أخي عبد، وبعدين تم اعتقالي مع زوجي وأولادي. ثم اعتقلوا إخواتي اثنين، محمد وبلال، رغم أنه أخي محمد وبلال كانوا ما لهم المشاركة، لكن اعتقلوا على خلفية اسم العائلة وعلى خلفية اسم المدينة اللي شاركت بالثورة. الحقيقة التجربة طويلة يعني، والقصة مؤلمة جدا، الحديث عنها يطول. لا أعرف صدقا من أين أبدأ أو أنتهي، لكن تجربة الاعتقال لي ولتقريبا نصف عائلتي، أنا وزوجي وأخواتي الأربعة كنا في المعتقل، كانت مؤلمة جدا. لن أدخل بتفاصيلها، لكن بعد بالنسبة لعائلتي كانت مريرة جدا، لأنه بعد ما أنا طلعت من المعتقل بقيت 6 أشهر. طبعا تعرضت للتعذيب النفسي والجسدي وشاهدت هذا الشيء على غيري من المعتقلات. بقي زوجي 2.5 لكن للأسف إخوتي الأربعة واحد منهم طلع اللي هو بلال، وطلع بعد أشهر طويلة، لكن للأسف إخواتي، أخي محمد طلعت صورته مع صور سيزر قيصر في بداية تسريب الملف، استشهد تحت التعذيب. وإخوتي مجد وعبد وهم من قادة الحراك السلمي ومعروفين بذلك. وصلنا بمنتصف 2018 النظام قام بتصدير شهادات وفاة لآلاف المعتقلين عنده، وكان نصيب مدينتي داريا بنفس الدفعة 1000 شهادة وفاة ل1000 معتقل. كان أخوتي منهم عبد ومجد وصلنا خبر وشهادة وفاة، ووصلنا خبر أنه تم إعدامهم في سجن صيدنايا العسكري. صعب، الخبر كان مفجع جدا، أكثر من فاجعة يعني بالنسبة لنا. حقيقة اليوم يمكن أعيش أنا أعيش بأمان اليوم، يمكن بأمان فيزيائي كوني أعيش في أوروبا، لكن أنا وعائلتي نعيش بنصف روح. حقيقة هذا ليس وصف، لأنه نصف عائلتي غير موجودين. يعني هاي صور أخواتي، هم شباب بعمر الورد. مجد كان طالب حقوق في السنة الثانية، هذا مجد، وكان يحب كرة القدم. محمد كان متزوج، عريس، لسه طفله ما شافه، فاستشهد قبل أن يرى ابنه حتى. عبد كان تاجر مليء بالحيوية والنشاط، وحرمنا منهم كلهم. Amina, you're incredibly courageous. It's really remarkable to take to the streets with flowers when you have soldiers standing in front of you. You, since your release, have been working to try to help detainees and their families. Can you tell us about the work that you've been doing since you were released from detention? أنا بقيت في المعتقل 6 أشهر
عانيت كتير. اليوم طلعت كان اختلط الفرح بالحزن، بين إني فرحانة بحريتي لكن متألمة حأترك وراي نساء وأطفال بالسجن. لذلك عاهدتهم كلهم إني أكون صوتهم في كل مكان وفي كل فضاء ممكن أوصل له، وإني أحكي بقضيتهم وطالب فيهم. بعدها بدأت أنا فوراً بعد المعتقل خرجت من سوريا بطريقة غير شرعية لأنه كان ممكن يتم اعتقالي مرة ثانية، وذهبت إلى لبنان. في لبنان رجعت مارست نشاطي الحقوقي كناشطة حقوق إنسان، وهناك ضمن عدد من الأنشطة بدأنا أنا ومجموعة من السيدات السوريات، وكنا 5 سيدات أسسنا يعني إحدى لتكون منبر لدعم قضايا المعتقلين. أسسنا حركة سميناها حركة عائلات من أجل الحرية، ولحتى من خلالها تكون هي المنصة اللي نناضل من أجلها نحن، ليس فقط كناشطات وإنما كعائلات المعتقلين، من أجل المطالبة بحقوق المعتقلين والإفراج عنهم، ولتصبح قضية الاعتقال في سوريا قضية رأي عام عالمي. أيضا بعد من ضمن الأنشطة التي شاركت فيها تحدثت في جلسة مجلس الأمن، وكانت الجلسة الرسمية الأولى لمجلس الأمن التي تعقد من أجل قضية المعتقلين في سوريا في شهر آب عام 2019. كانت تحدثت فيها بمجلس الأمن، أدليت بشهادتي، تحدثت بأصوات كل المعتقلين، بكل الأمهات، كل الإخوات. طالبت المجتمع الدولي أن يأخذ دوره وأن يقوم بما عليه تجاه قضية المعتقلين في سوريا. طالبنا بقرار رسمي من مجلس الأمن بالإفراج عن كل المعتقلين في سوريا والمسؤولين عن الإخفاء القسري والتعذيب في سوريا. 10 years after you first took to the streets carrying flowers and cups of water, what do you want the American public and government officials to know and do? What message do you have for them today, 10 years after you took to the streets? رسالتي للشعب الأمريكي، وهي لكل شعوب العالم الحر نفسه، إنه يكونوا صوتنا وداعمين إلنا، لأنه الشعوب دائما تشعر ببعضها. يمكن اليوم الشعوب بأوروبا وأمريكا لا تعيش ما نعيشه نحن في سوريا أو في لبنان أو في مصر أو أي دولة تتعرض للاستبداد، أو في ليبيا وغيره، لكن أكيد هم درسوا في تاريخهم كيف عانى آباؤهم وأجدادهم من الاستبداد. لذلك ربما سألني البعض أنه من أصدقائنا الأمريكيين أصدقائي ماذا يمكن أن نفعل؟ أحيانا تغريدة على تويتر يمكن أن تكون هي رسالة إيجابية أنهم هم مع الشعب السوري ومع أهالي المعتقلين. أحيانا رسالة من مواطن يرسلها إلى البرلماني في مدينته يسأله ماذا فعلت الحكومة الأمريكية لحقوق الإنسان في سوريا. ذلك يعني أعتقد شيء مفيد ويدعم قضية حقوق الإنسان في سوريا. ربما أعطيت خطوة عملية في آخر كلامي. ما رسالتي، يعني ما أريد أن أقوله للحكومة الأمريكية وللرئيس الأمريكي الجديد هي نفس الرسالة التي قلتها عندما كنت في واشنطن آذار الماضي. في هذه الأيام في نفس التوقيت كنت في واشنطن، كنت في الكونغرس، في البيت الأبيض، في الخارجية الأمريكية. كنت دائما أقول لهم نفس الرسالة. أنا أخذت عهد على نفسي أن أكون صوت هؤلاء المعتقلين. ساعدوني أن أفي بذلك الوعد. أنتم دولة عظمى، يمكن أن تفعلوا الكثير. لا يكفي التصريحات، يجب أن يكون هناك يعني حلول عملية لقضية المعتقلين. يجب أن تأخذ الولايات المتحدة الأمريكية دورها بشكل أكبر وفاعل أكثر في إطلاق سراح المعتقلين، وخاصة أنها تستطيع. لذلك الرسالة التي أوجهها للرئيس الأمريكي الجديد والحكومة الأمريكية: لماذا لا تجعلون في إرثكم للأجيال القادمة أنكم كنتم أول الداعمين للأمهات، للعائلات، الأخوات الذين مثل الزوجات بأن حصلوا على حريات أبنائهم،
أو حتى من فقدوا أبنائهم، من قتل أبنائهم في المعتقلات حصلوا على قبور لهم. تخيلوا أننا في سوريا الأمهات والزوجات يتمنون أحيانا أن نحن نتمنى أن نحصل على قبر، فقط نزور هذا القبر أو نحصل على الرفات. I know this is so painful for you to have to come and say over and over and over again. And I mean, I'm sure it must be so difficult to go to the UN Security Council and tell them exactly this and then not see any action over and over. So I just want to, celebrate your courage, your strength, and I hope that we can share your message with people around the world on March 15th and afterwards, because our institution is committed to trying to put a spotlight and make sure that families like yours aren't forgotten. شكرا كثير. ما بعرف إذا بيقدروا هن يعملوا إنه يوصل شيء من هي الرسالة فعليا للسياسيين، فعليا للخارجية الأمريكية وللرئيس الأمريكي، حتى لو عبر تويتر يعني ينعمل تاج لهم. ربما هذا يعمل يعني دائما هو الأمل الصغير معاذ، أنت بتعرف، بس صحيح. نتعلق يعني بقشة أحيانا. فكون الحكومة الجديدة ربما لديها نفس جديد بهذا الموضوع، لو وصلت هذه تم الإشارة إليها حتى لو منشن إلى الخارجية والرئيس الأمريكي الجديد. It's so powerful what you said just about not having graves that you can actually go to. Our museum, just as a separate note, one of the reasons that our museum, I think, means so much to many people, especially within the Jewish community, is that so many people don't have graves that they can go to. I went to Warsaw in Poland, and the only place that I can go to kind of honor my family is basically a piece of grass where hundreds of thousands of bodies were put, because no one had a name and no one knew what happened. So it's something that we understand very much. And I know that people like you are going to be the ones who help to build institutions like ours on behalf of the Syrian people. So I just wanted to say that I wish you had somewhere to go to, and I know that you will be part of making those memorials and places for healing. I hope that it's in Syria. Thank you so much.